راجمات صواريخ بحرية تحرم على أي قطعة عسكرية أمريكية وأوروبية من الاقتراب من سواحل روسيا. صواريخ أسرع من الصوت، ذكية ودقيقة. درع فولاذي يحمي المياه الإقليمية الروسية ويحولها إلى خط نار لا يجرؤ أحد على اختراقه. التوأم الرهيب باتسيون وبال كما يطلق عليهم الناتو، منظومة دفاع ساحلي تحمل على متنها خلايا صواريخ شبحية بمثابة جحيم تعاني منه البحرية الأمريكية وأقوى أساطيل الناتو. في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لك كابوس بوتين القاتل، التوأم الرهيب، نار موسكو التي أعجزت الناتو. ما هي منظومة التوأم الرهيب؟ تمتلك روسيا ثالث أطول شريط ساحلي في العالم بعد كندا وأستراليا بمسافة تبلغ نحو 38 ألف كيلومتر، وسواحل بهذا الطول يصعب جدا حمايتها بأنظمة الدفاع الثابتة أو فقط من المراكز العسكرية القريبة منها، إضافة لكون الدفاعات الثابتة تصبح في فترات الحروب أهداف أولية للعدو. ولو أخذنا بعين الاعتبار الطول الإجمالي للسواحل الروسية والتي تعتبر خاصرة هشة يمكن للمهاجمين فتح عشرات ومئات الثغرات فيها، وكلفة تغطيتها بالدفاعات اللازمة قد تودي بروسيا للإفلاس. لذا لجأت روسيا لاستخدام المنظومات المحمولة وذاتية الحركة والتي يمكنها التحرك على طول السواحل لحماية المياه الإقليمية من أي اعتداء. ويتتبع نظامي بي باستيون وأيبال أهدافهما عبر حزم البيانات الواردة من الأقمار الصناعية والسفن والزوارق الحربية، إضافة لطائرات إيواكس وطائرات الدوريات البحرية والطائرات المسيرة. ومؤخرا بدأت السفن التجارية وسفن الصيد الروسية برصد أي تحركات لأي قوة بحرية في المياه الدولية وتزويد القوة البحرية الروسية بنشاطاتها. كيف تعمل منظومة باسيتون؟ تعد منظومة باسيتون أخطر نظام دفاع ساحلي في العالم، حيث تستطيع بطارية واحدة منها تدمير أي هدف بحري معاد يتحرك على سطح البحر على بعد 300 كيلومتر من الشاطئ، أي إن منظومة واحدة يمكنها الدفاع عن 600 كيلومتر من السواحل الروسية. وتتشكل المنظومة الواحدة من 8 مركبات، 4 منها مخصصة لحمل بطاريات الصواريخ، وكل واحدة يمكنها إطلاق 4 صواريخ بمجموع 16 صاروخ يمكن إطلاقها خلال 5 ثوان فقط. وجميع المركبات من طراز أسترولوج ثمانية الدفع تصل سرعتها إلى 70 كيلومترا في الساعة، وبنطاق عمليات يصل إلى 1000 كيلومتر. أما المركبات الأربع الأخرى فهي عربة القيادة والتحكم والتي يمكنها ربط البطاريات وتشغيلها في مساحة 150 كيلومتر، وعربة الذخائر والإمداد والتي يمكنها حمل 16 صاروخا ومزودة برافعة هيدرولوكية لتسهيل عملية تحميل الصواريخ في منصات الإطلاق، ومركبة المراقبة والرادار والذي يمكنه التعامل مع 30 هدف في آن واحد، ويمتاز بنوعين من الرصد: الوضع النشط لرصد الأهداف البحرية من مسافة تقدر بين 35 و 250 كيلومتر حسب موقع الرادار وحالة الطقس، الوضع السلبي الذي يمكنه من رصد الأهداف البحرية من مسافة تقدر ب 450 كيلومتر. والمركبة الثامنة هي مركبة الصيانة والدعم اللوجستي كالوقود والأغذية والمستلزمات الطبية وخبراء صيانة النظام. كيف تقتل باسيتون أهدافها؟ تستطيع منظومة باسيتون إطلاق العديد من الذخائر. صواريخ ياخونت هي أفضلها وأخطرها، حيث يصل مداه إلى 300 كيلومتر، وتبلغ سرعته 2.7 ماخ، أي نحو 3000 كيلومتر في الساعة. ويحمل الصاروخ رأسا حربيا يتراوح وزنه بين 200 إلى 250 كيلوغراما، وبحسب وسائل إعلام الروسية فإن الصاروخ يمكنه حمل رؤوس نووية. لا تحتاج صواريخ ياخونت إلى توجيه بعد إطلاقها لاعتمادها على الأقمار الاصطناعية في البداية، ثم راداره الإيجابي عندما يقترب من الهدف. ويطير الصاروخ قرب سطح البحر على ارتفاعات تبدأ من 5 أمتار وتصل إلى 14,000 متر، ويكون الانخفاض الكبير والسرعة الفائقة وتقنية التشويش عندما يقترب من الهدف سببا في جعل عملية اعتراضه في غاية الصعوبة.
القاتل بال، لماذا لا يمكن النجاة منه؟ تشبه منظومة بال إلى حد كبير شقيقتها باستون، وتعملان جنبا إلى جنب على تأمين السواحل الروسية. يتراوح مدى صواريخ منظومة بال من 100 وحتى 120 كيلومترا، لكنها قادرة على إطلاق 32 صاروخ في آن واحد، وكل صاروخ يمكن توجيهه نحو هدف مختلف. وتتألف كتيبة صواريخ بال أي من 4 منصات للصواريخ، تضم كل منصة 4 صواريخ من طراز X-35 أو M24، بالإضافة إلى عربات النقل والتعمير التي تحمل 32 صاروخاً. وحال اكتشاف طراد معاد أو حاملة طائرة معادية وسفن مرافقة لها تزيد إزاحة كل منها 10,000 طن، تقوم هذه المنظومة بإطلاق رشقة من الصواريخ بعدد 32 صاروخاً لتدمير هذه السفن بضربة واحدة. صواريخ X-35 كابوس البحرية الأمريكية. تتميز صواريخ X-35 المستخدمة بالمنظومة بأنها موجهة ذاتيا، ما يجعلها تتميز بقدرة فائقة على التخفي من الرادارات المعادية، كما بوسعها التحليق على ارتفاع منخفض ليلا ونهارا، ما يضمن المفاجأة في تدمير السفن المعادية. وتصل الصواريخ لمدى 120 كيلومترا، وكل منصة إطلاق محملة بعدد 8 صواريخ، كما أن الفارق الزمني بين إطلاق صاروخ وآخر نحو 3 ثوان، وإعادة التذخير تتم بعد مرور 35 دقيقة من الإطلاق الأول، كما يتم تثبيت تلك المنصات على بعد 10 كيلومترات عن خط الشاطئ. تستطيع منظومة بال أي السير لمسافة 850 كيلومترا، إذ تبلغ سرعتها في الطرق المعبدة وهي محملة بالصواريخ نحو 60 كيلومتر في الساعة. المزايا والعيوب. تتشارك كلا المنظومتين في ميزة التحكم السريع وردود الفعل السريعة جدا، إضافة لوصلات البيانات العديدة بين كافة القطع العسكرية البرية والبحرية والجوية، ذلك كله علاوة على الميزة الأساسية بأنها منظومة ذاتية الحركة. وتعتبر ضخامة الشاحنات وكثرة عددها أحد العيوب القاتلة في المنظومتين، لكون انتشار عربات المنظومة لا يمكن تمويهه وحجمها لا يساعد في التخفي، مما يجعلها هدفا سهل المنال لأي طائرة معادية تتمكن من اختراق المجال الجوي. وخلال السنوات 20 الأخيرة استطاع الأعداء التقليديين لروسيا تطوير صواريخ محمولة جوا يصل مداها لأكثر من 600 كيلومتر، ما يعني أن منظومات الدفاع الجوي لم تعد تتمتع بحرية التحرك والتنقل، وأصبحت مجبرة على البقاء في حماية الدفاعات الجوية الروسية، ويكمل كل منهما الآخر. التاريخ التشغيلي. دخلت منظومة بوستون في خدمة الجيش الروسي في العام 2010، وتم نشرها في عدة مواقع، أبرزها بالقرب من ألاسكا الأمريكية، وفي مواقع أخرى على سواحل بحر كارا الذي تطل عليه عدة دول أوروبية. بينما يعود تاريخ تشغيل منظومة بال إلى العام 1972، وأجريت لها تحسينات وعمليات تطوير في أنظمة الإطلاق ونوعية الصواريخ عدة مرات منذ دخولها في خدمة الجيش السوفيتي، وحتى مواصلة برنامجها من قبل الجيش الروسي. ووفقا للتقارير الروسية، فإن الجيش الروسي استخدم يوم 20 من أبريل نيسان من العام 2022 الماضي لأول مرة منظومة بال أي الساحلية التي أصابت أهدافا أوكرانية في البحر الأسود بصواريخ فائقة الدقة، جميعها دمرت أهدافا للبحرية الأوكرانية. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لقدرات التوأم الرهيب؟ وبرأيك، هل مدى صواريخ ياخونت كاف لحماية السواحل الروسية؟ أخبرنا في التعليقات.